شاف اللحمات؟ مالك؟ الله ينور يا معلم. عليك. الناس بتقول لك تشتغل بالوصلات. صلاة بتكسب. وصلات مين يا عم اللي تفصل؟ اهو اصغر حد عندنا اهو شغال بالمكوى. تمام. لحمات الله اكبر. لا لا لا، في رقم يا اسطى، في رقم. كمل بقى ايه، كمل اللي انت بتعمله للاخر. في الشنطه بتاعته جوه في كيسين. يلا عشان نقول لك الله ينور بالمره. الله ينور يا حس.